Accompli هو الجزائر خضراء خضراء باذن الله. دار اسم بالشعب، ولات عنده صفحات مليونيه على ظهر الشعب، ومن بعد وشنو؟ دورها قواده وشكيمه للدوله. الرتوشات الأخيرة مع السيد الوزير، عزيمة كبيرة لإصلاح الوزير لإنشاء المشروع. يسمى أنت يا الطحان يا رخيص يا الشكام يا بولح يا الشكام. الشعب تطيح له، الشعب يخسر، الشعب يكسر، الشعب ما يعرفش يبني، الشعب يرمي la poubelle. هيا والمسؤول، مسؤول خاطئ، مسؤول تشكر المعالي تاع المسؤول، parce que علاه؟ مسؤول يجيبك لل télé، المسؤول يدلك راك فاهم، يجيبوك لل télé، يعطيك الدراهم، يدعمك. يسمى نتايا راك حاب ت positionner روحك على ظهر الشعب، هذه هي. يسمى انت درت طريق بالشعب، درت طريق بالشعب ودرت حمله للشعب، ومن بعد روح اشكر له. علاه نتايا المليونيه هذه اللي تحب ديرها، ديرها بالشعب ولا بالوزير الطحان الرخيص؟ هذه وحده. زوجه الامر الثاني، كي تحبوا ديروا حمله ولا ديروا الاخر، علاه تخرجوا الجيش؟ ما فهمتش الجيش واش قودوا في الاشجار، ما فهمتش. تحبوا تنقوا السحور تخرجوا الجيش، تحبوا تجيبوا الكباش تخرجوا الجيش، تحبوا مانيش عارف ديروا تشهير تجيبوا الجيش. واش دخل الجيش في الوسط؟ ولا تخلعوا في الشعب؟ ما فهمتش. هذا الجندي خدمته باش يحمي البلاد، باش يطور من المؤسسات تاع الجيش، باش يواكب العالم، باش يخدم لنا les drones كيما راهي الدول قاعدة تخدم les drones، الصواريخ الفرط صوتيه، كاش ما تكنولوجيا جديده. ولا الجندي خدمته خرجوا يزرع شجر وينقي مقبره مسحور وتدوه للشريعه، تدوه للشريعة كيما زوين رافد بالا وينقي الثلج. انا ما فهمتش. صح كي تحبوا ديروا مليونيه وتخرجوا هذو الجنود، علاه ما تجيبوش ولد شنقريحه، ولد الجنرال مناد، وليد الجنرال نوبه، ولاد les généraux، ولاد les colonels؟ علاه ما تخرجوش يغرسوا؟ علاه تروحوا لولاد الزواوله les appelés تاع العام ونص ولا الجنود مساكن، يشوفوا دارهم، يشوفوا من 6 اشهر ل 6 اشهر، زيد تخرجوا تلبسوا ال casque فيه 3 كيلو مع العلم تاع الجزائر ونخرجوهم في الصحراء يغرسوا في الصحراء. هذه نقطة ثانيه. تحبوا تخرجوا ديروا، تحبوا ديروا كرنفال في دشره ولا تحبوا ديروا عفسه على ظهر الناس، ما تخرجوش ولاد الزواوله، خرجوا ولادكم. ولد الوزير وراه، خو الوزير وراه، اخت الوزير وراهي، علاه ما يخرجوش؟ علاه تخرجوا ولاد الزواوله تحافظوا عليهم؟ هذا الامر الثاني. الامر الثالث، هذو الحملات اللي كنتوا تعرضوا عليهم انتم، هذو normalement قبل ما تندار حمله تندار دراسة جدوى، ونشوفوا الاشجار واش من الاشجار تصلح، اللي ما تصلحش. الشباب الخريجين تاع الجامعات اللي راكم قاتلينهم بالزطله والصاروخ وكاتلتهم البطاله، علاه ما تعرفوش تجيبوا الخريجين معاهد الفلاحة واللي قاري l'agronomie؟ كل ولاية تجيبوا 10 10، ديروا لهم formation، تفورميهم مليح، ومن بعد تبعثوهم للولايات تاعهم. قال روح انت مشلف، اروح فورميوك، نديروا ال formation تاع شهر ولا شهرين ولا 3 شهور، ومن بعد ليلى ولادهم علاه ما يخرجوهمش معاكم؟ هيا خرج الشعب نتايا وخرج المجاهدين وخرج مانيش عارف انا وخرج لي الجنود والقحبه تاع سعاد والقحبه تاع حنان والقحبه تاع وسيلة والقحبه تاع ليندا والقحبه تاع حليمة والقحبه تاع سميحة، راهم في البيروات، راهي دوري دارت لفي عشان اشوف ال outfit بتاعك. هذو على ما خرجوهمش؟ هذو سعاد وحنان ووسيلة اللي دخلوهم اللي.